شوية ديال تويشيات بالنسبة لل vlog، نقادو ال miniature، نقادو كلشي ديالو باش نحطوه نخليوه توصل الوقيته. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله الفيديو ديال اليوم غيكون شي حاجة مختلفه. حنا في بلاصة جديدة ان شاء الله. الا لقينا شي حلاق زوين اليوم غنحيدو هذا الشيء هذا، غنكونوا ب look جديد. كيف ما تقولوا حيد داك الشعر، حيد داك الشعر، ما لقيناش هنايا في الهند شي حلاق اللي يكون ثقه، يعني انك تقدر تحسن عنده. المهم نخرجوا ندوروا شويه، نضربوا التركيله في المدينه. ما عمري وريتكم كيفاش تنكون انا قبل ما تشوفوا ال vlog، هكا كنكون كنخلع. هذا سميتو واحد ال F lag، المهم شي حاجة بحال هكا lag، يعني كل شركة كيفاش تسميه. كاين F lag، S lag، N lag، Lumix كتسميه V lag. هذا واحد ال color، الا بغيتو ندير عليه tutorial كاين واحد ال programme ان شاء الله غندير عليه واحد ال tutorial. المهم غنعطيكم نظره عليه، كيفاش تتمونطي فيه، كيفاش تدير فيه. واحد ال programme فابور تقدر دير به ال color gradient، تقدر تمونطي به des vidéos بحال هكا. المهم كاين في ال Windows وكاين في ال Mac. ان شاء الله الا بغيتو ندير عليه tutorial قولوها ليا في les commentaires. غير ال tutorial هيكون بحال هكا، نهضر انايا ونشرح لكم على ال programme. هادشي اللي كاين. الا عجباتكم الفكرة قولوها ليا في les commentaires، هجموا عليا، قولوا لي بغينا داك ال programme، حيت راه فابور داك ال programme، قليل اللي كيعرفو. ما عرفت الا كان شي واحد فيكم كيعرفو حتى هو يقولها ليا، يقول لي التجربة ديالو كيفاش جاه داك ال programme، كيفاش لقاه، واش زوين ولا لا. ايوا لقاك تحركتي من تمايا. احنا خرجنا لهاد الدواره هادي، هاد القلعة هادي اللي كاينه فوق الجبل في هاد المدينة هادي اللي سميتها جايسالمر Fort. احنا جينا، هادشي زوين بزاف واعر. ما خاصنيش نفلوغي دابا، خاصني نصور ال cinématique قبل ما يتسالى ال énergie عاوتاني. خاص هادشي بزاف واعر، والله الا واعر. عرفتي كي دايرين شي ديور. اسمحوا لي كنشوف لهاد الجهة حيت هي مع دخلت كنفلوغ، يعني كنكتشف معكم هادشي واعر صراحة. شوف. Hi, how are you? Good? How are you? Good? Good. ما تيفهموا والو، ما تيفهموا والو في الانجليزية، يعني كتكون communication مع هاد الناس هادو شوية صعيبة. So احسن تخليه يمشي في حاله، ما تجيش تسمع الهضرة. واعر هادشي بزاف صراحة. صورت شي حاجة، شي لقطات واعرين. الناس حتى هنايا بزاف شي حاجة traditional، الناس هنا كيمارسوا العادات ديالهم، كيمارسوا التقاليد ديالهم والعادات ديالهم. كنا في واحد البلاصة اللي واعرة بزاف صراحة. هذه هي الجملة الوحيدة اللي تقدر تقول عليها، ياك؟ لا لا بزاف بزاف والله الا بزاف، ولكن التسنطيحه يكنزي هذا. التسنطيحه هي اللي تدير هذا الشيء كامل. خاصك تسنطح، تدخل تخرج كيف بان لك شي حاجة. مدينة قديمة بزاف، باينها من العمران ديالها، باين من هادشي كامل، ما قريت عليها ما عرفت عليها والو. البلايص اللي تعرفوا كاع ال touristes، كاينه شي حاجة كيشوفوها هنايا كتعجب ال touristes بزاف. دوك المدافع اللي تيعجبوا ال touristes بزاف، فيما مشاو تيتصوروا معاهم، فيما مشاو تيقول لك التاريخ همايا. شي حاجة عادية فيما مشيتي تلقاهم. انا اللي عجبني في هاد الهند هادي كاملة هي الجيب هادي، ما كرهتش نشري شي وحده. عرفتي واعرة واعرة، هي صنع ديال الدولة، ماشي ديال شي دولة اخرى، صنع ديالهم. الصراحة كتعجبني انايا ال look ديالها داير بحال الجيب. wind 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 wind، خاصني ديما نتخشى في شي بلاصه، في شي قنت باش نتغطى من البرد ونهضر. قلت لكم هذه صنع، ها هي صنع ديال الدوله، يعني حاجة واعرة بزاف، qualité تتعجبني، ولكن راه غالية. واخا هكا سولنا عليها لقيناها غاليه، واخا كتقول ديال الهند تقدر تكون رخيصه، ولكن رخيصاش دايرة الثمن ديالها. المهم حنا باقي كنكتشفوا المدينة هنايا، نشوفوا شي حوايج، شي حاجة زوينه، cinématique، شي تصاور، نشوفوا شي حوايج هنايا architecture صراحه. علامة الطرادة ما تيبغيش كاع يهرب. والله لا علام. This is Jaisalmer. Not yet. Yeah, but we will go. When? Today, tomorrow? Maybe today. Where do you stay? In a hotel. Star. Yes. نجيو لهاد البلاصة هادي نشوفوا شنو كاين هنا، شنو واقع، نضربوا شي تصويره. اش بان لكم ديروا تصاور بحال هادو اللي درت، هادشي كامل اللي شفتو تصاور هادو تنلونسيهم ما بين les footages، يعني فاش تنبان انايا كنهضر على شي بلاصة كندير تصويره كناديتيها كنلوحها لكم في الفيديو كتشوفوها، يعني نتوما تقدر تطبقوا هادشي، ماشي صعيب بزاف انك دير بحال هادشي، ساهل جدا. غتمشي للمدن اللي فيهم المعمار بحال اش، غنعطيكم exemple. شنو هو ال exemple؟ تمشي لورزازات، تمشي لمراكش فيها بحال هادشي هذا، المدينة القديمة في كازا، المدينة المهم، عارف المشاكل اللي تيكونوا في تمايا، ممنوع التصوير ولا تقدر تمشي لك الكاميرا، ولكن ما تضحيش، يعني المغرب ماشي ديال المغامرة. سير البلايص اللي نقيين اللي عارف انه ما تخسرش الكاميرا ديالك، ولكن بشرط، نلونسي لكم هادي. الشرط اللي خاصك دير هو انه خاص هاد التصويره هادي تصور الكاميرا، ما تصورش بالتليفون، يعني باش تكون شي حاجة واعرة بزاف، وتاديتا ب Lightroom او لا Luminar اللي درت déjà عليه فيديو، يعني تقدر دير هادي. ساهله بزاف، ماشي ما تاخذش منك الوقت، ما تاخذش منك والو، تصور تاديتيها مزيان، تقاد لها les couleurs ديالها. راه les tutoriels اللي درت، راه شحال من tutorial درتو على هاد الشيء هذا، كيفاش تقاد ال couleur، كيفاش هادي. تحتاج منك شي تصويره اللي تاخذ منك ال énergie، اللي تاخذ منك الوقت بزاف، ولا تخدم عليها بزاف، ولا تعصب. بغيت ال idée، بغيت الفكرة ديال انه هاد les tutoriels هادو اللي تندير استفدتي منهم وعرفتي كيفاش تقاد ديك التصويره وتخرج ليا التصويره اللي تعجبني انايا بزاف. طبق هادي وتحطوا لي التصاور ديالكم في الهاشتاغ هذا، هذا مهم، حيت مازال ما عرفتش كيفاش غنحط هذا الهاشتاغ هذا، ولكن هذا والاخر ديال ابراهيم الشرقي déjà لونسيتو. وهاد التصويره هادي اللي هتابلوديو، يعني ماشي مزيركم بانه اليوم ولا غدا ولا بعد غدا، سيمانه طويلة. في الاخر نشوف الهاشتاغ صافي بداو الناس بوسطاو كاع الناس. دابا عرفتوا القوانين، عرفتوا المسابقة شنو هي. دابا نهضروا شوية على شنو غتربح، شنو هو ال exchange ديال هذه المسابقة، شنو غتستافد نتايا من هذه المسابقة هذه. بطبيعة الحال راه تستافد انك درتي تجربه، تستافد من التجربة وتستافد حتى ماديا، يعني كتستافد من واحد الحاجة اللي زوينة بزاف. المهم خليكم مع شنو غتربح، شنو هو ال exchange ديالك. غنهز التصويره الواعره غنحطها عندي في الفيديو وغنبوستيها عندي في ال compte ديالي، بحال قلتي غندير لك shout out، big shout out، يعني يكون في story، في ال post، في يوتيوب. عرفتي شنو بغيتي مازال؟ كاين اللي ما يعرفش shout out شنو هو، shout out، shout out يعني publication، يعني ندير لك واحد الاشهار، واحد ال pub كبيرة، راه ندير لك ال pub في story، في ال post، في يوتيوب. ثلاثة د الحوايج. shout out هذا اللي قلت لكم هيتفرق على ثلاثة ديال الناس، تفرق على المرتبة الاولى، المرتبة الثانية، المرتبة الثالثة. المرتبة الاولى هياخذها اليوتيوب، يعني السيد اللي ربح الصورة اللي عجبتني المرتبة الاولى غنهزها نحطها في يوتيوب، ال lien ديال الانستغرام ديالك لتحت في ال description، ونقول للناس يدخلوا عندك يتشيكيو التصاور ديالك. هذه المرتبة الاولى. المرتبة الثانية هياخذها ال post في انستغرام، في ال compte ديالي غنبوستي التصويره ديالك، غنحط ال username ديالك في التصويره، في ال description ديالها، في ال caption ديال التصويره باش يدخلوا عندك الناس. هذه المرتبة الثانية. والمرتبة الثالثة ما حقرتوش، ماشي حقرتو، ولكن المرتبة الثالثة هيكون في story، يعني غنحط نطاقي في story ونحط ديك التصويره في les stories. هادو هما ثلاثة ديال المراتب اللي غندير لكم كدعم لكم، كدعم ال Instagramers، كدعم ال creators. كاين صناع محتوى hidden، يعني مخبيين، ما كاينش اللي يعرفهم، ما كاينش اللي هذا. يعني بغيت نكتشف المواهب ديالكم، المواهب ديالكم في التصوير. عارف بلي راه عندكم مواهب كبيرة تقدر تخرجوها. يلا بانوا ليا في التصاور، شوفوا التصاور اللي درت. هاد التصاور هادو كاملين اللي شفتو راه تيكونوا تصاور عاديين بسيطه. كما قلت لك ما تضربش ليا على تخرج شي حاجة الابداع ولا تعذب راسك بزاف. الصورة بغيتها تعذب، الصورة بغيت فيها فكرة اكثر من ما بغيت فيها la qualité بزاف ولا تلعب ليا على les couleurs ولا قاد داكشي، يعني نشوفها تعجبني. How are you? Good, thank you. Thank you. فاش تنديرو التصاور، فاش درت شفتو التصاور دابا ما فيهمش بزاف ال contraste، ما فيهمش هذوك الالوان الفاقعه بزاف. ما تفقعوش الالوان، حاولوا ال exposure يكون هو هذاك والالوان هما هذوك. هنا فين كاين العرش، هنا فين كيجلس الملك. فاش كان كيجي لهنايا كيجلس في هذا الكرسي هذا اللي تتشوفوا قدامكم، ها هو المنزل ديالو. ها هما كاع بجوج هنايا في المتحف هذا. من بعد ما هضرنا على كل شيء، les détails، التفاصيل، شنو هما الصور اللي ما يمكنش نقبلهم؟ الصور les portraits يعني ديالك انت شخصيه، الصورة ديال macro يعني شي حاجة قريبه بزاف ما نقبلهاش. ياك واخيرا ال look الجديد. كي جاتكم هادشي؟ كي جاكم هاد الحسنة هادي الفريق الرفيعة من نوعها؟ اشوف عليه عليه. ¿Cómo está? ¿Cómo está? Bueno, bueno. Bueno, bueno. المهم دابا هذا هو ال look الجديد، دابا هذا هو ال look اللي غتشوفو دابا من دابا ما عرفت حتى دابا حتى المغرب. من هنا حتى المغرب، هادشي اللي كاين. اجي فين وصلنا؟ شحال 935، 600 خرجنا وجينا 600 اللي تزادت.